قصة فيلم اليوم هي قصة حقيقية وبطلها إيرل ستون، راجل في التسعينات من عمره وعايز يعيش في آخر أيامه إنه يكون بعيد عن الناس وحتى بعيد عن أهله. كل اهتمامه إنه يزرع شوية ورد ويدخل بهم مسابقة عشان ياخد المركز الأول كأجمل ورد، وهنا ما يحضرش فرح بنته ويروح مع أصحابه في البار يحتفل بالجايزة وعادي عنده طز في البنت. قرر ستون يترك البيت اللي كان عايش فيه لوحده بسبب ظروف مادية وياخد عزاله ويروح عند بيت أهله ويقابل حفيدته اللي واضح إنها بتحبه رغم غيابه عنها. تقول له تعالى أوريك خطيبي ونشوف بنته اللي مش عايزة تشوفه بسبب إنه محضرش فرحه. وهنا مراته بتقول له أنت جاي أكيد عشان مش لاقي مكان تعيش فيه، مش جاي عشان تحضر فرح بنتي. بتقول له أنت طول عمرك عايش لوحدك وبتفضل الشغل عننا ووعدتني إنك تصرف على حفيدتك وتصرف على جوازك. بيقول لها أنت تفضلي طول عمرك عقربة وأنا كنت شغال ليل نهار عشان أوفر لكم فلوس تعيشوا منها، وبيسيبها ويمشي. وبيندع عليه واحد من أصحاب حفيدته وبيعرف منه إنه كان شغال سواق لمدة 21 سنة وعمره كان بيعمل مشاكل. ده بيقول له أنا أعرف ناس عايزة سواق ويدفعوا لك فلوس كويسة وتقدر تساعد حفيدك. يروح ستون على العنوان ويلاقي حرفيا ناس مجرمين ويحطوا له شنطة في العربية ويديله تليفون ويقول له ما تتصلش بحد، انت بس ترد عليه. يقول له انت هتروح عند الفندق اللي في العنوان وهتسيب العربية والمفاتيح وهترجع تاخد فلوس. حذروه انه ما يفتحش الشنطة وهددوه انه يعرفوا عنه كل حاجة. فعلا راح وساب العربية ورجع بعد ساعة لقى فلوس كتير قوي على المشوار اللي هو قضاه، وبسرعة رجع على فرح حفيدته وكانت فرحانة بيه جدا وشكرته على الفلوس اللي دفعها. راح قعد مع مراته عشان يرجع المية لمجاريها لكن نكدت عليه ومفيش فايدة. وقدر ستون يرجع البيت القديم ويجيب عربية جديدة وراح للعصابة تاني وطلبوا منه نفس اللي عمله، يروح نفس الفندق وكسروا الموبايل القديم واداله واحد جديد لكن المرة دي الشحنة كبيرة والفلوس كتير. لكن ستون طماع وفضل مكمل معاهم ومكانش يعرف ايه اللي في الشنط. لكن في المشوار التالت فتح الشنطة وعرف ان فيها مخدرات. وفي نفس الوقت كان في ضابط على الطريق بيقول له انت ليه واقف كده؟ بيقول له ابدا انا معايا اكل موديه لابني. وهنا الكلب فضل ينبح وراح يشوف الضابط، وهنا عرف ستون ان الكلب بينبح عشان شامم ريحة المخدرات. راح خد معجون اسنان وفضل يعمله على ايده وراح يحط على وش الكلب عشان يداري اي ريحة عن الكلب. الضابط بياخد الكلب وبيتأسف له وتعدى على خير. وهنا الفلوس تكتر معاه وبيقرر يشتري اماكن خاصة بالناس المحاربين بتوع زمان ويدفع المديونات اللي عليه. وبعدها بيعمل مهمة رابعة وبينجح فيها. اخبار ستون بتوصل لرئيس العصابة في المكسيك وبيكلف واحد يراقبه. بيروح لستون بيقول له ما تغيرش الطريق ولا تقف في العربية وتلتزم بمواعيدك، وبيعامله وحش قوي. وبدأت المراقبة وستون بيشوف عربية لناس عطلانة في الطريق بينزل يساعدهم، وده طبعا بيضايق المراقبين. وفي الاخر ستون بيغير طريق يروح على العنوان بمزاجه وبيحطهم في مشاكل وهو ولا في دماغه. وهنا جوستافو اتصل بالزعيم بيقول له انا هقتله عشان مش بينفذ تعليمات. فرد عليه ويقول له خليه يعمل اللي هو عايزه طالما بينجح في الاخر، لان التصرفات بتاعته العفوية بتخلي اي حد ما يشكش فيه. كافة المخدرات لاحظوا ان عمليات التهريب زادت ومش عارفين مين اللي ورا كده. قدروا يجندوا واحد من عصابة التهريب وفضل يديهم معلومات على لون العربية وشكلها، وفي الاخر ما وصلوش لحاجة. ومن ناحية تانية ستون قدر يحطم رقم قياسي بتهريب 282 كيلو كوكايين. الزعيم جابه عشان يشكره بنفسه. ستون حضر حفلة تخرج حفيدته وكالعادة مراته نكدت عليه وتقول له انت جبت الفلوس دي كلها منين والغنى الفاحش اللي انت فيه، ففضل يطوه في الكلام. رئيس العصابة بيتقتل واللي قتله مش بيثق في اي حد واولهم ستون، وبعت له ناس يفهموه انه ينسى كل القديم ويطبق المعلومات اللي هيقول عليه، ولو خالفت التعليمات هتتقتل. وفي نفس الوقت مكافحة المخدرات بتفتش اي عربية سودا شاكين فيها ويجيلهم معلومة بالفندق اللي هيروحوا ستون، لكن مش تبعوا في حد تاني. الصدفة الغريبة انه يقابل الضابط وبيتكلم معاه ويقول له انك تهتم ببيتك اكتر من ما تهتم بشغلك عشان ما تندمش زيي، ويسيبه يمشي. حفيدته بتتصل بيه بتقول له ان مراتك بتموت وانت لازم تيجي، فبيقول لها لا انا عندي شغل كتير ومش هينفع اجي، فبتقفل السكة في وشه. فبيقرر يرجع بعد ما أنبه ضميره. قرر يلغي المهمة بدون علم العصابة ودي مصيبة وممكن يتأذي بسببها. بعدها بيدخل عليها الأوضة وبتنكد عليه بتقول له انت ليه جيت
انت مش في الوصيه. فبيقول لها مش مهم انا جيت ليه، المهم اللي انا جيت. بتقول له انا فرحانه بوجودك ومش عارفه ليه. بتقول له انا عايزاك تقول لي بكل صراحه انت بتجيب الفلوس منين. فبيقول لها انا شغال مهرب مخدرات ومعايا 308 كيلو كوكايين في العربيه. افتكرته بيهزر وبتقول له احنا المهم انت مش المهم الفلوس. بعدها بيطلع يقعد بره وبتجيله بنته وبيقول لها اسف انا كنت اب فاشل. وفي نفس الوقت العصابه بتدور على ستون وبترن عليه ومش بيرد. الشرطه قدرت تتجسس على تليفون واحد منهم، وهنا ستون لسه جنب مراته وبتقول له ان هو حب حياتها وهو قال لها انه بيحبها، وقالت له ان اليوم ده احسن يوم في حياتها، ولكن بتموت. وبعد ما بيخلص الجنازة بيرجع البيت ويهجموا عليه العصابة بيقولوا له انت لازم تنفذ التعليمات يا اما نقتلها. يقول لهم انا مراتي ماتت وانا كمان مستعد اموت وعادي. اتصل على الزعيم وقال له اللي حصل وبيقول له خليه يكمل العملية وبعدين نقتله. والشرطة كانت سامعة المكالمة وقدرت تحدد مكان ستون واتقبض عليه. وبعدها ستون بيتقدم للمحاكمة، وأثناء ما المحامية بتدافع عنه إنه محارب قديم وكان شريف وبيدافع عن بلده، فاجئ كل الحضور بجريمته واعترف بيها واتحكم عليه بالسجن مدى الحياة. وطالما بقى وصلت معايا لحد هنا ما تنساش تشترك وتفعل زر الجرس. يلا باي ونشوف وشكم على خير.